يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. من أين الشاهدة؟ شاهدة من باكستان. ومن أين عمر؟ عمر من إندونيسيا. فوزي من الأردن. هو أردني. من إندونيسيا وهو يدرس العلوم. ما شاء الله. I can see you have more confidence with that. ما شاء الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب البلاد إلى الله مساجدها وبغض البلاد إلى الله أسواقها. أنا ربيت البيت أحب أسرتي كثيرا ما شاء الله. أمي وأبي عندهما 6 أطفال وأنا لدي 6 أطفال. مثل البيت الذي يذكر الله فيه. يذكر الله فيه. عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم